كنت 2 حبات بطاطا ربيتهم في هاد لاراب هادي تاع اليد من الجهه هذه الصغيره، من بعد كسرتها وشيحتها من الماء هذاك تاعها، هاهو خليته ينشف وبيان يتسيبارا. هذا نشا هنا اللي لتحت وهذا الماء، نسيح الماء هذا هاهو يقعد لي غير هذا نشا، نزيد له غير شويه قارص، هذا قارص ريحيتو دونك ليكستري تاع القارص، حط غير شويه برك خلاص ونحرك. ها شوفوا هذا راه نشا، ها هذا نشا تاع البطاطا، نابليكيه من بعد على يدي. شوفوا النتيجه، والله يا البنات غير يرجع لكم لابو تاعكم تشعل، سورتو العرايس مليح ياسر الوجه. تدلكي ها يدك على الاقل دقيقه ولا دقيقه ونص ولا دقيقتين. جربوا هذا الماسك هذا يا البنات ولا العرايس ولا، وابليكيوه في وجوهكم وقولوا لي، خليو لي دي كومونتير اللي يخرج عليها، تخلي لي كومونتير. فوالا البنات، بعد ما ابليكيتو على يديا كما كنتو تشوفوا 3 دقائق، بعد رحت غسلت بالماء بارد، واللي ابليكاتو على وجهها تنجم من ورا ما تغسل دير ما ورد. دونك شوفوا لا ديفيرونس، فوالا شوفوا لا ديفيرونس يا البنات، والله هذا الماسك هذا رايع سورتو العرايس. سورتو حطوا لي ابوني ودي كومونتير، ميرسي.